يا الخوت السلام عليكم. معكم عاوتاني خوكم التيغانا كيما العادة. شحال هادي ما درنا لكم شي فيديو الخوت. اليوم جاي لكم فيديو جديد ان شاء الله، كنتمنى يعجبكم الخوت. هاد الفيديو ديال اليوم الخوت كيما كتشوفوا على الطويرات ديالنا ما شاء الله راه كدينا اليوم البلاصه وداكشي ما شحال هادي ما درنا لكم فيديو. المهم قدينا داكشي وكاين الخير الحمد لله كما تشوفوا. المهم غنصور لكم طيور واليوم غنوري لكم انتاج ديال طيور الزبرة. طيور الزبرة جبت فيهم واحد الكوبلا شحال هادي. المهم راه غتشوفوا الكوبلا نهار كان عندي التكا من شحال هادي، ولكن مات كليتو وبقى عندي واحد التكا كرون تاي الخوت. واحد التكا في الشكل ما عرفت كيقولوا واحد السميه، المهم كرون تاي كبير. شريتو شحال هادي فيه واحد اللون واعر و وانا ومشيت شريت ليه نتوى ونتوى صغيره ماشي كرون تاي. والحمد لله تزوجوا مع لحت ليه راه غتشوفوا اللقطه، غنوري لكم اللقطه تاع الفيديو وغتشوفوها. مع لحت ليه ندوار على لقاها في البلاصه ما كنتكرواش. ها جمعوا العش ولدوا خرجوا ثلاثه اربعه ديال الفريخات زوينين طلع فيهم واحد الكولور واعر. المهم راه غادي نصورهم لكم وهادشي اللي كان الخوت. واليوم كما كتشوفوا على حساب الطيور دابا كديت لهم هاد الباقيه هادي على حساب داكشي اللي داش ديالهم مابقاش يطيح الزين ديال الماكله وداكشي كيتجمعنا وكنجمعوا من البالا وداكشي وكنديرو في الميكان كنجمعو الزبل. ودابا مع الخوت بالليل كيبرصدوا ولا نشعل الضو ولا شي حاجه، ما كنبغيش نبرصدوهم بالليل داكشي علاش ان شاء الله مشيت شريت هاد اللعيبات هادو نديرهم هنا كما كتشوفوا الخوت. غنديرو وحده هنا وحده في هذاك القنت وغندير الخاميه الخوت ونديرو حدا تما تكون الخاميه دايره عليهم بالليل ندير لهم الخاميه بحال هكا وبقى ديما على حسب الضو وداك الشيء الخوت. هادشي اللي كاين. المهم دابا غنهبط الطيور ديالي كاملين ونصور لكم ديك الفريخان ونصور لكم داكشي كامل ونصور لكم شي فراخ ديال الكنار زادو عندي بيروش بلا ما نقول لكم حتى الله البيروش تما ان شاء الله. شي نهار غندير شي هواي ديال البيروش واخا ماشي شي حاجه مي سنا على الاقل نوصلوا واحد 1000 ابوني في لاشين باش نستمروا نبقى ندير لكم فيديوهات على الطيور. الناس كاينين مولعين بزاف، الناس كتزيد عليهم الطيور دعمونا الخوت ما خسرت حتى حاجه. حنا ما كنديروش شي حاجه اللي ما شي بغيتي شي استفاده من عندي مرحبا، اللي تستافد من شي حاجه مرحبا. المهم انا كنتولع مع هادشي وقلت هادشي نشاركهم مع الخوت. الناس اللي كيعجبهم الفيديوهات ديال الطيور مرحبا بهم يديروا ابوني يتشاركوا معنا يبارطاجيو لينا مع صحابهم ان شاء الله يكون خير الخوت. ديما حتى حنا راه دعمتونا راه نقدر ندير كيف هو القناه نعطي شو ندير نعطي البيروش ما عنديش مشكله الخوت. هادشي اللي الانتاج ديالي ما انا ما دايروش نبيع فيه ونشري فيه كنتولع به يقدر نعطيه لاي واحد. نتوما الخوت ان شاء الله الا دعمتونا داكشي نقدر نديرو ديك اللعيبه نختارو شي وحدين كومونتيران ونعطيوه البيروش ونعطيوه الكاميرا كل واحد باش يشحن ان شاء الله الخوت. راه عطا الله الخير عطا الله البيروش واللوينات زوينين شي حاجه ناضيه. ودابا الخوت كاين الفراق ديال البيروش عاوتاني شي حاجه ناضيه ان شاء الله الخوت. راه المهم الله الخير دعمونا ما الله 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 الا الخوت ما دعمونا ان شاء الله ما يكون على الخير. حنا معاكم ما تسالوا لنا ديما الجديد الجديد الخوت ان شاء الله. دعمونا ابوني وداكشي والمساج بارطاجيو مع صحابكم ان شاء الله. حنا معاكم استمروا، ولكن راه الدعم ما كاينش يا خوات خص يكون الدعم ان شاء الله باش حتى حنا ديما الجديد ديما الطيور ديما المساج. المهم خليكم دابا تكتشفوا على داكشي وتشوفوا ديك اللقطه اللي قلت لكم باش ما شفتوا ديك نتوى. خليكم معنا الخوت يا الله. دابا درت لهم الخير درت لهم الفرص هكاك. دابا ان شاء الله غتلقى هاد الفيديو هادي شوف هاي ايضا فيها ما شاء الله. هما الخوت كما كتشوفوا اللهم بارك واجد تبارك الله راه واجد راه كرون طاي كيباليش هما اللي خوات كيبالي الكرمه ديال كيباليش
المهم كما تشوفوا هاد الفطرات هنايا ندير صافي جوري ما كنتش هنا هنا ماشي كان نقيو ندير المصابات تما غنقيو باش اللي خاطر ماشي المهم الاخوان كما كتشوفوا دابا نقينا هاد لاكاج هذا المهم نقينا شويه هذا ثاني نقص كنفس ما بيناتنا شويه البلاطينات المهم هذا وهذا وفينا غادي الاخر كاين هنا الفراخ باقيين صغار الشنابره ديال الكنار المهم الفريخه الاولى ديال هاد الكوبل هذا اللي فيها الصفر وهادي وهادي المهم الاخوان هادي هي الفراخ الاولى هاد الفراخ ديال الكنار الانتاج ديالي الحمد لله اللهم بارك دابا راه عاوتاني مبيضه نتوما ها هي نتوما عاوتاني مبيضه كما كتشوفوا كما كتشوفوا تما الاخوان نتوما عاوتاني راه مبيضه مي دابا عطيتهم الماء هكذا عطيتهم الماء المهم خلي التفاح خلي التفاح الاخوان ضروري كنديرو في الماء عاد كنعطيهم الشرابات واهم حاجه الاخوان اهم حاجه الاخوان هي الشرابات من حاجه ضروري نقيوهم على الخد واخا 3 ايام في السيمانه 3 ايام في السيمانه نقيوهم على الاقل على اخوان تعقموهم بالخل التفاح ولا بالشبيك تخليهم مزيان حيت راه هادو كيكونوا من الاسباب ديال الطيور فاش كيموتوا يعني اللي كيخلي الماء اللي كيدير الخضوريه وكيكون الماء خامس كيشربوا الطيور كيمرضوا الاخوان يعني اهم حاجه هي تحاول تنقي الشرابات ديالك مره على الاقل 3 ايام في السيمانه كل 3 ايام ربي كل 3 ايام خصك تنقيهم هي هذيك هادشي اللي كاين الاخوان وبيس ليكم كنتمنى ما تعيش بهاد الغلط الاخوان تخليو نتوما كتقولوا تنقيو الشرابات ديالكم كنت الشرابات ضروري وخليكم معنا تنقيو الطيور الاخرين نسولهم لكم عاد دابا صايبنا مع الكنار غنمشيو ندوزو الطيور الاخرين ودابا الاخوان وصلت وقت البيروش ان شاء الله المهم الاخوان كيما كتشوفوا هادو هما الفراخ ديال البيروش ما شاء الله كيما كتشوفوا الاخوان كاين هنا شي بيروش الاخوان ان شاء الله الى وصلتونا 1000 ابوني ان شاء الله كونوا على يقين هاد الفراخ هادو غنفرقهم على الناس اللي كيتبعوني في اليوتيوب المتتبعين ديالي في اليوتيوب اللي دعموني اللي غيدعموني ان شاء الله غنفرق عليهم الفراخ هادو ديال البيروش ولكن ان شاء الله الى وصلتونا 1000 ان شاء الله 1000 مشترك الى وصلنا 1000 مشترك ان شاء الله غادي نبقى نفرقوا لكم الفراخ هادو وغادي نزيدوا من الفيديوهات الاخوان ونوصلوا ان شاء الله حتى نفرقوا الكنار والزبره شحال من حاجه اخرى المهم دابا غنبداو بالبيروش ان شاء الله نهار نكملوا 1000 ابوني كنت على يقين اللي بغى الفراخ ديال البيروش غنقول لهم اش يدير باش يخلي في الكومونتير ان شاء الله نفرقوا لهم هاد الفراخ هادي كونوا على يقين الاخوان والفراخ ان شاء الله راه في الصحه جيده الفراخ محيين مغليين ديال بصح انتما كما كتشوفوا ها عندهم العيله ما شاء الله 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 كما كتشوفوا المهم دابا راه حنا نبغيو دابا هو فيديو كيدخل داك الخص في الماء كيقلب الماء داكشي اللي كاين الاخوان المهم انتما كما كتشوفوا طيبات ما شاء الله هما الفراخ هكا دايرين شنو هما كبروا هادو ان شاء الله ما يجيو تيكونوا واجدين هادو ان شاء الله يجيو يولدوا ان شاء الله جاب الله سنه تعالى زيرو ان شاء الله تسناو الاخوان كملوا 1000 ابوني هلا معكم الاخوان هلا معكم ان شاء الله الفراخ هادو غيكونوا ديالكم ان شاء الله كاينين ناس ديال الفراخ الشنابره ديال البيروش ان شاء الله يكونوا ديالكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله كاينين واحد الجوج هادو ماشي للبيع ماشي للعطاء المهم كاين واحد الجوج ما عرفتش هذا بعدا مدريسي هذا الفريق هذا مدريسي هذا كندير هو هذا الاخوان ان شاء الله ديالكم ان شاء الله ان شاء الله سنوصل ل 1000 اموني نفرقوا لكم هادو وندوزوا بالقناه ان شاء الله المهم احنا معكم هذه الفيديوهات المتتبعين فيما بنتو المولي عندي الطيور بحال لكم من لاشين ديالي المهم الاخوان هادو هما الصغيرين فيكم هذا راه التكا هذا طيب يا خويا صاير هذا صغير اخو كيتربي دابا غتكون شوف الفيديو الاول ديال الفلاح ديال النتوى المهم هادو كتر الفريخات كما تشوفوا الله يبارك ما شاء الله الفريخ ديال الصغار كما تشوفوا هما ما شاء الله كما تشوفوا ومن ان شاء الله يكون خير كما تشوفوا الفريخات صغيورين ناضيين هادو ها مرة ولا ورا في كاين كما تشوفوا هادو صغار صغار العش الاول قبل يطلع الله يبارك ما شاء الله يكون خير كيبداو كيجيو انت فراخ زوينه كما تشوفوا فراخ ما شاء الله الله يطلعوا زوينين اللوينات ما ديال الله هاو نعم ايوا ايوا شي كاين اخوان تمام السبع كنتمنى يشوفوا الفيديو هذا باش ما نديرو واحد المسافه هادشي اللي كاين اخوان